هيا خلاص يا مخلوق، انا علي بليس يا مخلوق، انا وصلت لداري انا هنايا. إيه انا تاني وصلت لداري. لا حول ولا قوة الا بالله. اسمع يا مرا، مصباح وانتي ديني منا، طلعني منا، ردني منا، اللي وصلت لك لحومتك ياك. خلاص روحي الله يسهل عليك. الا ما عندكش يا سيدي ما تخلصينيش. سمع هيا سامحينا يا رحمة. مانيش هابده معايا الصرف، مول التاج ويحتاج. دوك راجل بنت اختي هو اللي يخلصك. على بالك مرتو تخدم psychologue. Ah oui، انا ثاني مرتي psychologue. وين يسكن هذا السيد هذا اللي خلصني يا لاله؟ يسكن هنا. Ah oui، كي مليحة من راسك. روح يا بلا دوكا، روح يا بلا ولا نجيك. يا مرا يا مرا يرحم والديك، يعني مصبح من اللي ركبتي معايا وتي دور منا، اطلع منا، روح ملهيه، احبط منا، يا اخي سعفتك لحقتك لحومتك، دوكا الا ماكش قادرة تخلصيني معليش السماح، بصح روحي الله يسهل عليك. كيف هذه دارك يا مرا؟ لا لا دارك. يا صح صح صح، روحي ربي يجيب الشفا. روحي اختي روحي. روحي ربي يجيب الشفا. روحي اختي روحي. وراهي مريم. شكون مريم؟ مريم بتخوخه. مريم بتخوخه؟ مريم مريم نهار الجمعة شبيك تعيط عليها؟ مش عارف انا نحوس عليك. هذه مريم بتخوخه قالت لي. هذه شكون؟ وراني عارف هذه شكون. هذه مصباح هي ديني منا ديني منا ديني منا تابعه. هذه هي التابعة، اذا ما تعرفيش تابعه هذه هي التابعة. مريم مريم بنتي ما تبدلتيش كاع، شي انتي برك وراح لك شوية شبوب. باينة راجلك راهم مشرب لك المرارة. واش راكي قاعدة ديري لهنا مريم؟ ماشي قلت لك روحي تعاونيني في الشغل. عندي تمارين خالتي بوعلام. عندي تمارين؟ وقيلا حبيتي تخرجي لي psychologue. هذا اللي كان عندك زهر ياخذك طاكسيه. نكرهك خالتي بوعلم، نكرهك. بوع مر بوع مر. خالتي توحشتك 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 خالتي. يما حتى انا توحشتكم. تعقلي طالب عمالين الدار. شكون مالين الدار مريم؟ يا خالتي علاه ما تقصيش علينا، ما تقولي عندي بنت اختي، ما تقولي عندي ولاد اختي، علاه خالتي ما تقولي عندي نسيب اختي، تقولي فهميني مريم يرحم والديك، هذه est-ce que خالتك تاع الصح. هذه هي خالتي شقيقه، هذا راجلي الجمعي، جمعي هذه اخت يما خوخه الله يرحمها ويوسع عليها. الله يرحمها. هذه خالتي بوعلام. خالتي واش؟ بوعلام. من بعد نفهمك الجمعي من بعد. قولي لي مريم. نعم. هذا راجلك تاع الصح؟ تاع قجمو. نعم خالتي، هذا راجلي بابات ولادي. انا اللي وصلتك. ايه بصح. قولي لي علاش انت طويل بزاف؟ لعب basket. مايكل جوردان. ايه هكذا ابو علام. هاتي نرفد عليك خالتي. دوك ندخلوا للدار خالتي، ما تبقايش انا واقفة عند الباب. توحشتك خالتي، جوزي منا. نعوض كاع العجايز نركب خالتي بوعلام، وراجل بنت خوتها هو اللي يخلص. اه شحال جاتك course اخويا؟ 15000. هاك. ما عندكمش الصرف، تركبوا تشقونا عافية لا نصيب لك الصرف دوك يا اخي. اي عندك الزهر، هيا هاك. واش راك دير با؟ والو انا نهضر مع les clients. كلمة دخلك هذه حاجة بيني وفي راسي. بصح على بالك بابا، أنا فرحانة بزاف كيما ماما لقات خالتها. تما دوك انا ويما كنا نتشابهوا. انا جات اختي وهي جات خالتها. الحمد لله يا ربي، ريحة يما الله يرحمها. وانا ثاني الحمد لله يا ربي على ريحه بابا. تسمى كي تلاقى ريحه يماك مع ريحه بابا تعبق الدار تولي غير روايح. هاي راكده وقينا راهي تشخر. انا عجبتني surtout كي اسمها بوعلام، خرجه مهبوله. بين قلبها ابيض، لو كان غير تقعد تعيش معانا. ويسا مش هاد الهضرة هذه، انا راكي تعيطي وين تعيش معانا؟ غير والفوها هاد الايامات قبل ما تروح منين جات. هيا سامي، هيا دي اختك وروحوا تركبوا في الطوموبيل، ديو معاكم قاده. سامي رد بالك ديماريها نديماريك. بري ما سمعت مرانا واسمها بوعلام. انا حشمت نقول لها قدامك، خفت بالك نقيس لها les sentiments ولا نكومبليكسيها ولا. مرا واسمها بوعلام، imaginez تيا واسمك par exemple عز الدين. انا نسرين. صح ماما ولا غير ما تدخلش كاع في الراس، مرا سموها بوعلام على مسكينه. شوفي بنتي ساره، تاع بكري سميو برك اللي جات. وزيد انا جدي الله يرحمه جاب غير البنات، كان عنده غير البنات وكان حاب ولد يورثو ويتحمل المسؤولية، يكون عنده راجل يعني في الدار. نهار اللي زادت خالتي حكت لي يما خوخه الله يرحمها، قالت لي بلي زعف كي قالوا له بلي جاتك طفله. كي طلبوا منه قالوا له واش حاب تسميها، قال لهم سميوها بوعلام وهي تدبر راسها. هذه هي. بصح حكايتها هذه خالتك على بالك ماما شغل تاع les films. صح سنين ما تبانش تكون مبحره ومن بعد كي تبان هكا شغل بلا والو تجي. لا لا بنتي كاينه حاجة. كاين واش كاين؟ كاينه حاجة واش كاين مريم؟ هي في الصح من نهار تزوجت ما زدنا سمعنا عليها والو. راجلها كان واعر بزاف، كان منع عليها تزور العائلة، حتى التليفون مسكينه ما تقدرش تهضر معنا في التليفون. تسمى شغل قاطع عليها صله الرحيم. هذيك هي جايح. وزاد مسكينه ما رزقهاش ربي بالولاد، وهو هذا المشكل بالذات ركز عليه، بقى يعايرها به يا العاقرة يا العاقرة، حتى دارت dépression nerveuse، دارت انهيار عصبي. هو رفدها ورماها في دار العجزة وقال لهم المراة راهي شوية مريضه مش مليحة. وبقات عايشه في دار العجزة وهو عاود الزواج. دار العجزة. بصح ماما من بعد حنايا كيفاش حتى تفكرتنا؟ هي في الصح نهار توفات يما خوخه الله يرحمها صرا لها le déclic mental، طلعت فوق سور صوتات وجات عندنا. malade mental انا مريم، انا اللي جيت من ثما. واش الحمد لله اللي جيت من ثما باش تشوفي مكتوب ربي كيف يلاقينا. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. جاتني شابه بيجاما مريم. جمعي. رقدت مليح. حبيت نقول لك رقدتي مليح. انا نروح نفتح ال cabinet هذيك هي. تروحي بنتي. بصحتكم. روحي الله يعاونك. اللي يحب يفهم بزاف هاو يقتلوا الزعاف. وعلى مليح. وجبتي لها الكاطو تديه معاها. كاطو؟ ايه كاطو. انا قلت راني في طريقي باش نحطها. كيفاه؟ كترش كاع راسك شربي في غرضك. ها راني نستناك. وخلاص ما تفكرش كاع فيه. هاو هنا راجل بنت اختك هو اللي يخلص. ضحكتني وانا مانيش قادرة. الضحك هذا مش حيخرجنا على خير. جمعي. يا خفونا، انا قريب نتخنق. واش بيكم؟ انا تتنفس بعينيك بيدرو. اقعد اقعد خويا اقعد. اليوم نشوكيوك. الجمعي. شوكيونا خلينا نروحوا. واش جبتوني من طاطاوين باش نلعب معكم الغميضه؟ بدر الدين تشفى كي كنت صغير. تي مريم العشاء تاع البارح ونسيتو، تقولي لي نتفكر كي كنت صغير. النسيان اسهل طريقه للحياة. على بها سهلت حياتك وليدي، راك ناسيها. بدرو شوف وجد روحك مليح على خاطر راح نورو لك وحده. وحده؟ ما تقولوليش سكينة، لا خاطر ولا سكينة غير ما كان لها نروح انا. عباك انا كل ما نشوفها تفكرني بالعنف في الملاعب. سكينة فيها ريحه بابا الله يرحمه. وما انت واش راك راح تشوف دوك؟ فيها ريحه يماك الله يرحمها. الدم يجبد. يجبد. شوف مليح، مفاجأة ما كانتش على البال. بيدرو شنو هذا؟ وراهي القراية تاعك؟ خلصت ديري devoirs تاعك. خلصتي واحد الكتاب، خلصت. واش قلت لك؟ هذه يماك اللي ما عرفتش تربيك، ومن بعد نقولها. نكرهك خالتي بوعلام. شميت الريحة درك. بوع. إيه خالتك بوعلام يا عمري، يسلم عليك، يسلم على ولاد اختي العزيزة. صح ومن بعد مازال كي كاينه. مازال راك تشوف خالتي بوعلام وما ادراك. بدر الدين سلم على خالتك، سلم. ماما خلوه بالك راهو مصدوم. صح والله راني مصدوم. وين كنتي؟ انا قالوا لي باللي ضل العجزة. الحمد لله كي لقيتك. الحمد لله كي لقاتنا. oui normal جمعي لقيناها، لقاتنا لقيناها، المهم تلاقينا. الله يلاقينا على خير. الحمد لله يا ربي اللي استجبت لي. وجا النهار اللي شفت فيه ولاد اختي. بوعلام هي طاحت لك المشواره. ما عندي ما ندير بها. هذيك العقد تاع نص الدار اللي سال فيها انا. واش من الدار؟ راكي تهضري على دارنا هذه. هذه الحق تاع النص تاع الدار خوقه. بصح بالكم تقولوا جيت على جال الدار، ردوا بالكم. مريم هي قالت لكم ردوا بالكم خالتي. أنا الدار عندي ما تسوى والو، نظن علي شفتكم فيه. واش يدير بنادم كي عنده نص دار وما عندوش عايله اللي تسترو؟ نتوما الصح، ما حاجة اللي تجي قتل حنانه اللي راح نديها من عندكم. لو كان جيتو وشفتوا المعيشة اللي كنت عايشتها في دار العجزة ما تحسوا وتعرفوا واش راني نقول. شتو هاي الفاميليا، هاي الفاميليا تاع الصح. ها ماشي طامعين في الملك ولا مانيش عارف. قطعت العقد تاع الدار و l'original. قدرتي بك وجوهكم غير. انا كيما هاد الورقة عندي مئات ال photocopie وبال cachet وبالبلديه. مريم قلت لكم ردوا بالكم. غير الخير يا الجمعي خويا، غير الخير. سيقول لك التنوات ان شاء الله بعيد شر عليك. لا لا شعلت لك النار في الموتور. عاودي. لا لا نقولوا يا سيدي قاده بالك يخلص الكوسه تاعو بعد الشر. هذاك الا خلص بعد قرب ساعة. لا grave تكون نوتها مع الدار بالك. مع خالتها واحد المصيبة. خالت من؟ خالت الدار يا عزوز، خالت الدار. مرأة شوية قدر يعني احترام ولا كيف؟ ولا حبيت حتى نقول لك مرتي مريم ولا؟ لا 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 ما تقولش مريم، شبيك القدر مليح. أو مصيبة. وش بيك مع la famille تاع الدار؟ يا ودي خالتها واحد المصيبة كحلة، خرجت لنا واحد الخرجة من كاع كيف. صح، هذا وين فهمت. راك على خالتي بوعلام. ألا تعرفها حتى يا خالتي بوعلام؟ إيه شبيه بوعلام؟ جديدة هذه. وين تعرفها؟ شو راح نعطيك عفسة؟ هذه وراس ولادي ما كان اللي يديها، غير أنا برك اللي نسقس فيها روحي، شفت شوف؟ ما نخلعكش، شوف. تشبه بوعلام أنا ولا؟ ما تشوفش روحك، شوف واش كاين موراك، دور واحد 180 درجة هكذا. بوعلام واش راك دير هنا؟ راني نحي على خاطري، أنا كي نحب نديفولي نجي القهوة، وعلاه ما قالولكش في الدار. بوعلام الناس اللي normal، فهمت؟ اللي عليهم دعاوي الخير. خالتهم normal، نعيمة ولا خداوج ولا فضيلة ولا مول خير وراهم كاع في الدار. شو خالتها كيف دايرة؟ بوعلام وزيد تلعب بالدومين. الله يسترنا يا ربي، الله يحفظ ويستر. امين. عزوز. oui خويا. استر ما استر الله. ما كان لا تقول باللي خارت المراة. راك تشوف القهوة هذه، الجماعة اللي يدوروا هنا عندي واحد فيهم ما يخرج السر، سرك راه في بير. الله يسترك، يعطيك الصحة عزوز. سلامه. courage courage. الله يضم قوسطوكم. هي عزوز، هذا ماشي العرس اللي خدمو عمر الزاهي في دراريا. تاع الدراري تاع الصيف اللي فات. اوه زيد له شوية وجيب لنا زوج اتايات بالنعناع bien soignés. حبيبنا بقى لك غير موس ويرفدك كلمة. ايا واش عندي دكتورة؟ شوف يا خويا العزيز، انا دركا ما نقدر نقول لك والو. دير لي هاد les analyses وان شاء الله ما يكون غير الخير، ياك؟ de toute façon ان شاء الله ما كاين والو، قلقش روحك. يا يما على اختي مسكينه الله يرحمها، شمبرتها رجعوها سبيطار. خالتي بوعلام واش كاين؟ بوعلام؟ ايه هذه خالتي بو. قوليها له بوعلام وعلى حشمتي بيا. وهذا البنادم شكون هذا؟ خالتي بوعلام هذا مريض déjà، ما لازمش نديرونجيوه. ياك؟ عنده مرض يعدي. يعدي ولا يما عنده الجرب. الجرب. ماناش نهضروا عليك، والله ما رانا نهضروا عليك يا خويا العزيز. خالتي بوعلام ما كيديري لنا هكا. سمحي لي يا ساره بنتي، لا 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 كما لا لا لازم تقولي له يروح يدبر على روحه، عنده مرض يعدي ما تقوليلوش. قولي يا مخلوق ربي، كيفاش سماك الله؟ سالم. ايه هادي بكري كنت سالم، دوك راك تعدي، اقعد لتما برك. الله روح ترقي على روحك، ايه ولا خاطش الطبا ما يقدروا يديروا لك حتى حاجة، هذا واش نقول لك. خالتي بوعلام علاش راكي تخلعي في السيد مسكين؟ ما به والو، راسو راهو يوجع، عنده شقيقه. شقيقه؟ وين قريتو؟ شقيقه تعدي. دوكا خالتي بوعلام علاش كديري لي هكا؟ كان حسابت لي شكيت وغلط، ما كاش اللي غلط معاكم نتوما. انا ما على باليش بلي تداوي بحسابت لي، والله العظيم. بركة بركة انت. شوف يا مخلوق ربي، انا لو كان تسمع ليا كي تحكمك. خالتي بوعلام دوكا ما تخلينيش نخدم خدمتي. يا اخي نفهمو برك، اقعد لتما دوك نفهمك. كي تحكمك الشقيقة تشخشخ شعرك، تشخشخو مليح بالخل وعصبو، حكم حبه يبسه ديرها في كاس tisane هذيك الويزان وشربها، ولتما ترجع لي الخبر. هذا الطبيب كاع ما تزيدش تعرفو. ان شاء الله. بارك الله فيك يا خالتي. شحال كنت حتخلصها؟ 60,000. انا نساعدك، نعطيني برك حق ملح اليد هذا ما كان 30,000. جيبها معايا. ايه ما عنديش الصرفه. معليش. ايه صحة. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. الله يسلمك، نبقى على خير. إيه. مكتوب حد ما يدي حد. خالتي بوعلام كولي كولي ما كليتي والو. صح كولي كولي كوليتي ما كليتي كلش. ما فكرتكمش معمر. شكون هذا معمر؟ واحد المسكين مسكين. يسكنك السكينة لأنا مسكينه. ها؟ تعرفي اختي سكينة بوعلام؟ شكون هذه تاع سكينة؟ سكينة اختي مسكينه. مليحة الماكلة خالتي بوعلام. ايه يدك بنينه يا مريم. فكرتيني في طياب اختي خوخه الله يرحمها ويوسع عليها. الله يرحمها. بصح نقول لك صحة مازلتي مخصوصة. الو. ايه شوفي خليني نريح سمانه ولا شهر، ندخل انايا وياك للخيامه نوري لك هذاك الطياب تاع بكري تاع زمان. الله الله، البركوكس بالقديد، بطاطا فليو. خالتي بوعلام تليفون. اسمحوا لي يا اسمح اسمح. الو عزوز، واش راك داير فيها؟ مازال شحال من mètre carré؟ دقيقة. الجمعي. الدار هذه شحال فيها من mètre carré؟ فيها 200 متر بوعلام. اسمع، 200 mètres carrés. وقيلا خالتك بدات تدخلها الرحمة شوية في قلبها، مع ولات تبدل لنا la dalle de sol. ماما، انا شكيت اي فرحانة بينا وراهي حابة دير لنا cadeau، زعما دير لنا زرابه ولا دير لنا la moquette، ما تعرفي. بوعلام، كنتي تهضري مع جارنا عزوز تاع القهوة، sympathique السيد هذاك. لا لا، ماشي معاه، مع واحد اخر، هذا يخدم سماسري. خسر عليك خالتي بوعلام، تريتي مع السماسريه وليت اختك بيدرو هنايا، انا ما كاش اللي ما يعرفنيش في الحومه. ضحكتني وانا مانيش قادرة. قولي بيدرو، واش كاش ما حاب تبيع ولا تبرز؟ وانت خالتي بوعلام كاش ما كي حابة تبيعي ولا تبرزي؟ حبس تعزوز. اسمعوا لي. اسمع نقول لك حاجة، خالتك تديها لك في les affaires، فهمت؟ راك راح تقولي ماك تشوف التليفونات كيف راهم يتناطحوا. انا عندي 20 سنة من اللي راني هنا كاع ما يعيطوليش، même انت ما يعيطولكش بيدرو. اجري على روحك. اسمع عزوز، قول لهم 16 مليار. ايه صح صح، خوتها الله. اي من بعد صح. واش بيكم؟ انا حبستم الماكلة، كولوا كولوا. انا ناكلو. انا ما رانيش ناكل وما نقدرش ناكل، surtout كي نسمع الملاير وما نفهمش. خالتي بوعلام، واش معناتها 16 مليار؟ كي يزيد وسموه بوزيد. مريم زيدي لي شوية بوزيد، زيد لي شوية شلاضه. خالتي بوعلام، تليفون. سمحوا لي يا. oui عزوز، حبوا يشوفوه؟ ايه عندهم الحق، واش يشو الحوت في البحر؟ وتويجوا مرحبا بيهم يا عزوز، مرحبا. ايه تهلا يا عزوز، صح اخو. كولوا كولوا، انا حبستهم. كولي تي ثاني كولي. إنني أشم رائحة نتنة في مملكة الدنمارك. هاملت. لا يا بني، إنني أشم الدعوة ساخنة في دار يماك. هاملت. واش عجبتك البيت؟ زين زين، كم هاد؟ ما تقلقش، روح قاعد دراهم من بعد نتفاهموا، ما كان حتى مشكل. هيا نوري لك البيوت الاخرين. C'est beau, hein? Ça, c'est le cabinet médical. Cabinet médical. Hein? Se rentre avec la maison. No problème. من بعد نتفاهموا. هيا دوك نروح نوري لك البيوت الاخرين. خي. مرضي على هاد الدرجة دكتور. علاش راك تقول هكا؟ جبتو الشينوا نشوفونا. او هادي الكوزينة. الله يبارك. كبيرة. واش تقولوا فيها؟ يا ودي احنا نطيبوا برا ولا تفاهمنا رانا نربوا فيها الدجاج. وانت واش تقول فيها؟ ça va شوفوا. هذه هي ال salle de bain. شفت شحال شابه؟ هذا شكون؟ هذا c'est rien. تبعني نوري لك البيوت الاخرين. هيا. عندي d'autres visites. هاي صح. انا عمري ما شفتك منرفيه. دوك تسمى هذه تخليها دير فينا tir ولا تقدري لها شتي هذه المراة هذه ولا واش؟ خالتي بوعلام نقول لك صح c'est trop بزاف بزاف. خالتي بصح سمحي لي عندي حاسه مانيش في داري. دارك ضحكتيني وانا مانيش قادرة. خالتك قدرت على كلش، تضحك برك ما قدرتلوش. وعلاش انا برانيه؟ زعما هادي ماشي داري. يا خالتي بوعلام تعيشي ما تزعفيش علينا، بصح ما فهمنا شكون هاد الناس اللي يضلوا يجوا. حبيتو تعرفوا؟ ايه. مالا حلو ودنيكم. استنى راني رايحة. هاي يبقى على خير بوعلام. راني رايحة. ايه. نبيع الدار. رزقي فرشت لي. انت فرشتي؟ فرشت انت. فرشت حتى واحد فرش. ايوا.